عارف منقار نقار الخشب قد إيه قوي؟ النقار ده أول ما اتولد قطع غابة كاملة، أي مكان يعدي فيه الأشجار الضخمة كلها تقع. وكمان وهو بيتولد قشرته كانت من ذهب خالص، لدرجة إن في عامل توصيل جه مخصوص ووصل البيضة الذهب لبيت بابا نقار الخشب. بابا نقار الخشب حط البيضة الذهب تحت نور النار وشاف الكتكوت وهو بيكسر البيضة بنفسه. علشان يساعده أخد البيضة لمراته وطلب منها تفقسها، لكن مراته بصت لبناتها اللي قاعدين في البيت وادت له علقة وخدت البنات ورجعت بيت أهلها. بابا اضطر يستعمل منقاره هو بنفسه علشان يساعد الكتكوت يخرج. أول ما البيضة اتفتحت الكتكوت نقر منقاره لدرجة ميل المنقار بتاع باباه. الكتكوت لسه مولود وكان جعان جدا. باباه جاب له معلقة رز. الكتكوت أكل المعلقة كلها مع دراع باباه وبرضه ما شبعش، زعلان أكل الكرسي والطبق كمان. علشان يوقفه باباه حاول يربطه بشاكوش، لكن في الآخر الكتكوت ضربه هو نفسه بالشاكوش. ولما باباه شاف الكتكوت زعلان حس بالذنب، جاب له ببرونة لبن وصبها في بطنه. بس الكتكوت شاف إن الحلمة كبيرة قوي، حطها على بق باباه هو. وأول ما باباه اتزنق الكتكوت بدأ يكسر العفش تاني علشان يشيل الببرونة. باباه قفل بقه بالباب، لكن الكتكوت جه تاني وعمل شغب، رمى باباه بره ورش فلفل أحمر على مناخيره. أول ما عطس الببرونة اتحولت هدوم ولفت حواليه. باباه اتعلق بره البيت. الكتكوت نقر شجرة كاملة وخلاها زي سلسلة. النتيجة إن باباه وقع على الأرض جامد جدا، اتنقل على المستشفى، والكتكوت الصغير قدر يخلي نفسه يتيم بإيده.